اسمي غالب حويلة، من جنوب صور برج الشمالي. بالجامعة بال design كل صف عنده ميول معين. كنت عم بيكون عندي نفور من ال design لأن أكتر شغلي كان عم بيكون على اللابتوب. بذات الوقت كنت عم بدرس ال typography وبلشت أتعمق أكتر بالخط العربي. ما في مؤسسة ملمة لتعليم الخط العربي. عملت دعاية مع سامسونج، كانت الدعاية عن talents موجودة. ال band اللي كنت اسمع لهم اللي هن مشروع ليلى بيحكوني وبيقولوا لي غالب نحن بنحب شغلك وبدنا اياك تشتغل معنا على الالبوم لمشروع ليلى. والجانب الروحاني اللي ما بدي اقول بالخط العربي، اللي فيك تلمسه باي شيء وتتفانى فيه من كل قلبك وتتحدى حالك ودايما ما ترضى الا الافضل، بيوصلك لاحساس كتير حلو، احساس الاكتفاء.